كما كتشوفوا معايا الليل في مدينة ترودانت، وهنا طريق الرحيل بالضبط، واحد البلاصة معروفين بالشوايه سميتها تينزرت بالضبط. غادي ن partager معكم لانه صراحة احسن بلاصة تجي تاكلوا فيها شوا عائلي، يعني مكان عائلي. ها انتما مقهى ومطعم تينزرت بالضبط. يلا البنات بسم الله تفضلوا، كلشي كاين، عطا الله الخيورات. بسم الله، اللي تشهد تسمح لينا، ومرحبا بكم في سميتها تينزرت، مقهى تينزرت، تينزرت، مقهى تينزرت، مقهى تينزرت. مرحبا بكم. زنو كاس اتاي بالزعتر كيف ديما. خبزة تفرنو تاع البنات زينب ضحكتني ما خلتنيش نهضر. اي محنة. فاول مرة غادي ناكل كلشي صراحة، ياك هو واعر. ديما كنقول غادي نركبو الا مشيت لمراكش، كنمشي لمراكش مع مرة واحد الفرصة انه غنركبو، وسبحان الله العظيم جيت تردمت وركبت الكوتشي. خلينا نوريكم الازقه والشوارع. باش انا نعطيكم معلومات، السيد مول الكوتشي اسمك الله عبد اللطيف، خويا عبد اللطيف مشرفين، هو اللي غيعطينا المعلومات على تارودانت، حيت انا صراحة ما بيني وبينها من 2010 ما جيتش ليها حتى 2023، راه تبارك الله 13 عام ما جيتش لتارودانت. ها انتم هنا جنان، مورا جنان الجامع، مورا جنان الجامع، السوق الكبير ديال تارودانت هو هذا فين كاينين صحاب المحلات الكبار، المقلات، باب احفير. هنا راه فيه نجاره يمكن، وفيه صحاب الديزاينات، الملاح لتحت. ياه كاينين les jeux، فين كانوا les jeux. بالنسبة سميتو البلايص اللي بحال اسراك وسميتو راه اسماء امازيغيه، يعني راه اسماء ديال الشلوح. اسراك هي بلاصة، اسراك حنا في البلاد كنقولوا اسراك هي البلاصة يعني المريحة. اسراك ملي كنقول اسراك يعني المراح كبير هو اللي كنقولوا اسراك. انتم كما كتشوفوا هنا راه جنان الجامع، راه كما قلت لكم راه السوق كبير تبارك الله، تلقاو فيه اي حاجة بغيتوها ورخيص. عندهم الكلشي اللي بيجرب التجربة ويجي ويستمتع. هما تقريبا ديك الساعة كيتجمعوا التجار السعديين والبرتغال والموحدين، كانوا كيتجمعوا ديك الساعة في تسارع اوراق، وتيمشيو كيخرجوا على حساب الجنوب، كيديروا الحفلات ديالهم، كيديروا كلشي تما، كيكون اللقاء ديالهم ال centre، ال centre تما التجارة كلشي ما بين اليهود المسلمين كلشي داكشي تما، يعني التجار الكبار تما فين كيتلاقاو. ايوا اسارع خرجوا الباب ديال باب دارغون، باب دارغون، باب دارغون الخرجه ديال المدينة. شوفوا راه سبحان الله العظيم، من ناحية الزحامات، من ناحية الكوتشي، من ناحية اللون ديال الديور، يعني اللون الاحمر، تقولوا راكم في مراكش. صراحة تقولوا راكم في مراكش. هي تاردنت الام ديال مراكش، هنا تاردنت هي الام ديال مراكش، الصنعة التقليدية دار الكبار التقردانيه، ماشي الدقة المراكشيه. التقردانيه هي اللي كانت الاولانية، عاد زادوا هاد الكوتشي هذا علاش راه كبر، هذا هو الاصل ديالو، هو تاردان. عاد نقلوا الناس لمراكش. انتم هنا راه ما شاء الله، شوفوا ليا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن شحال فنين. هنا تا المقلات، الساحة ديال تا المقلات. هنا راه اي واحد بيركب كيجيو الناس يشدوا النوبة باش يركبوا. ها انتم كما كتشوفوا الدنيا عامرة تبارك الله، الناس خارجين، الاجواء زوينة عندهم. والحاجة الوحيدة اللي عجبتني في تارودانت هنا كاين الاحترام، ما كاينش ديك البساله ولا الكريساج ولا داكشي، بالعكس تخرج عادي، ما كاين اللي غير يتصر عليك ولا يبسال عليك صراحة. ايوا مرحبا بكم في تارودانت. تارودانت دابا هي كانت السمية ديالها فالا، سميتها فالا، فالا اييه فالا. ومن بعد ملي مشى كان واحد الفيضان في الواد ديال واد سوس، اييه وجا هو يدي عدد ديال البشر، اييه هي تقول واحد الشيحه وهو يسمعها واحد الفرنساوي، هي تقول ترواد دانت، يعني الوليدات مشاو ترواد دانت، ترواد دانت بالشلحه هي الوليدات مشاو. هو اقدم جامع. هذا هو الجامع اقدم الكبير. جامع. اقدم جامع. شنو سميتو؟ الجامع الكبير، هذا هو الجامع الكبير. اقدم جامع في تارودانت، الجامع الكبير. الجامع الكبير هذا هو اللي كان تحرق وعاودوا صوبوا سيدنا الله ينصرو. امين، وعاش الملك. عايش الملك. وعاش الملك. الملك. والله الا شكرا بزاف على المعلومات، انا ما كنتش عارفه الصراحة هذه المعلومات. اليوتيوب، فهمتي؟ عندنا الفضول، عندنا الفضول. شوف حنا راه من المغرب وبزاف الناس ما عارفينش بزاف من الحوايج. هذه السمية ديالها. ايه، شنو سميت هذا الباب؟ هذا باب البلاليع. باب البلاليع، هذه هي اللي كتخرج للساحه ديال 20 غشت. هي راه كاين الجرده. كانت الجرده في الاول. ملي حيدوا الجرده تسمات ساحة 20 غشت نهار سيدنا كرسي ديال العرش محمد السادس. نهار عيد الميلاد ديالي، نهار ثورة الملك والشعب. ها هو. باش تعرف. نهار عيد الميلاد ديالي ونهار ثورة الملك والشعب. نهار كملات ساحة 20 غشت. هذه معلومة زوينة. donc نهار تقدت هذه الساحة نهار كان عيد الميلاد ديالي. معلومة بعدا، أحسن معلومة. واش تي؟ بلاتي عليك. وها حنا وصلنا للساحة ديال 20 غشت. ها؟ اللي كان ثاني وما كان في هذا المتحف راه ما دار في تاريخ. غادي نعطيكم واحد المعلومة اخرى غيعطيها لكم خويا عبد اللطيف، ياك كاين هنا واحد المتحف قديم بزاف وقال لكم فيه بزاف ما يتشاف، فيه les restos، فيه donc الداخل ديالو فيه resto، فيه بزاف ما يتشاف. منارة، شنو سميتو خويا عبد اللطيف؟ كلاوديو برافو، اللي ما مشى لتما كلاوديو برافو، يعني هذاك هو المتحف اللي معروف عندهم هنا في تارودانت، اللي جا لتارودانت يمشي لهذا المتحف وما ينساش يجي يسول على مول الكوتشي عبد اللطيف، غيلقاه 59 ظرافات. كيفاش مات؟ اييه 1936. ها انتم بالنسبة للمتحف اللي هضر عليه عبد اللطيف هو هذا 1936 فاش مات كلاوديو برافو، سميتو اسم المتحف كلاوديو برافو، من اقدم المتحفات اللي كاينها، من اقدم الرياضات اللي كاينها. والله الا فينا تارودانت، شوفوا لي، شوفوا مدينة صغيرة ولكن زوينة والجو ديالها زوين. شارع النخيل. ما غاديش تضبطوا لهاد الجهة ولا؟ لا، باش الا كنتو جايين كما كتجي على رجليك. اييه اللي بغيتي، ما عندناش حنا مشكل. شوفي بحال الكتبيه ديال مراكش كلها هي. هذا قصر السلام. قصر السلام؟ اقدم لوطيلات، من اقدم لوطيلات هنا في تارودانت مع كورونا وكوفيد. عندهم مشاكل ما مخلصينش العمال اللي خدام. هو هذا. وداروا faillite، داروا faillite. قصر السلام. قصر السلام. هو كانت السمية ديالو الاولى دار الباشا. دابا سميتو قصر السلام. مع من كورونا، من كوفيد يعني سدينو ما بقاش خدام. هذيك عماله مدينة تارودانت، اقليم تارودانت العمالة، كاين حداهم تمايا ديك المحلات ديال الصناعة التقليدية ديال اركانه من تما فين كيتبين. غيكونوا دابا حالين مازال؟ اي ما عارف. طبعا نحطكم انا هنايا ملي غتجي انت على رجليك غتجي هكا. اييه. هادشي فيها des panneaux هادي. اييه. راه مكتوبة بالعربية وبالفرنسي وبالشلحه. ها هي بحال الكتبيه ديال مراكش. الله. يا السمعة تاع. لقد وصلنا. نديكم دابا ساحة 20 غشت ياك. الا بغيتي. هي الاولى. نوريك هذه الصورة هذه على حسب صوره المدينة. ها انتم. نقرب لكم ديال الصور شحال فيه. شوفوا ليا والله الا شنو نقول لكم. عطيني بالفرنسي اللي ما تيفهمش الشلحه وما تيفهمش العربية. بالفرنسي وبالعربيه. بالنسبة لهاد الصور يعني شحال فيه في من متر. من متر. المعلومات كاملين كاينين في هاد الطابلو. ها انتم وصلنا لساحه 20 غشت. على السما قال لك 20 غشت من نهار تحط سيدنا على العرش من بعد الحسن الثاني الله يرحمه، سموها على داك التاريخ بالضبط 20 غشت، وديما 20 غشت حيت نهار عيد الميلاد ديالي. هذه هي ساحة 20 غشت. شوفوا راه تقولوا جامع الفنا، والله الا تقولوا مراكش. سبحان الله العظيم. لا صراحة شوفوا بالنسبة لي انا والله الا تارودان احسن من مراكش. مراكش غير داك الشنعه ما الناس مراكش ما ديروش désabonner، خليكم خلي abonner ديالكم ما ديوهاش على زينب. كنهضر على المدينة ما كنهضرش على الناس. هنا كاينه الساحة ديال 20 غوش، حاطين هذا ديال ازر كما كيقولوا الشلوح، والهي حاطين هذاك ديال الزيتون في ساحة 20 غوش بالضبط. هادي الرحبه كيقول سيدي وسيدي، اسم قديم فيها العطاره والعشابه، اي حاجة بغيتوها. صباح الخير، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا الحاجة الوحيدة اللي ما غاديش تحلم لكم على البال، ان حنا مولفين الناس ديال مراكش كيفطروا بالعدس والكرعين مع الصباح، ولكن الناس ديال منابعه طريق اولوز كيفطروا بالحوت مع الصباح. يا خوت الحوت مع الصباح، السويقه ديال منابعه. انتم الخوت نبارطاجي معكم ونشارك معكم الاجواء ديال السوق ديال منابعه. كما كتشوفوا هنا السواقيين حاطين، والله لا ما كاين ما احسن بحال هكا. قال لك les grandes surfaces مارجان وكارفور. جي اختي تقداي الخضيرات تبارك الله، عطا الله الخيورات، النعناع طازة، القرعة، كلشي جديد اللهم بارك. عطا الله الخيورات عندنا في البلاد، اللي ما باش ياكل الخضرة جديدة ما شاء الله تبارك الرحمن. هانتوما النعناع مع شي برات اتاي والخبز ديال الافرنو مع الزيت والزبيده البلدية. بيني كاس ميت نورا طلع عندنا حاجة تاع سليمان مع الصباح. ها يحرت الشان ياك. وميرنا غير دي سليمان زيك صباح غير. تبارك الله ما كان غير صيب ليا سميتها، صيب ليا خبزه، صيب ليا النص مع الصباح، مع الصباح الصباح. بيني كاس ميت نورا طلع عندنا حاجة تاع سليمان مع الصباح. ها يحرت الشان ياك. وميرنا غير دي سليمان زيك صباح غير. تبارك الله ما كان غير صيب ليا سميتها، صيب ليا خبزه، صيب ليا النص مع الصباح، مع الصباح الصباح. احسن اجواء هما ديال السوق. والله العظيم نقول لكم واحد الحاجة، ما كايناش مرا وحدي اللي كاينه هنا. عطا الله تيسيرات، عطا الله تبارك الله. الدجاج البلدي ديال ترد، اللي بغات دير شي تريد تجي مرحبا بها. زهر على واحد المنظر شحال زوين. تيفينا العلامة ديال، شوفوا لي فوق الجبل كاين هذيك ديال تيفينا ديال الحرب، زود يغرم بالضبط. هنا طريق طاطا، ايوا bien sûr املو ديال اللوز. هاي الكبيدات، اش اخباركم؟ شوفوا لي الصراحة شفت حتى عيت في البلديات. هاد الديكور ديال هاد البلدية خطير، بلديه اغرم ما شاء الله شحال زوينة، بالحجره، كلشي بالحجر.